آخ للأسف السنة ذي أعتبرها من أسوأ السنوات رغم أني حققت بعض الأهداف. خلينا نخش على المقطع ونشوف كيف راح يكون. السلام عليكم، هلا والله، شو اخباركم؟ شو مسوين؟ ان شاء الله طيبين. اليوم صادف 1444 2023 ومع السنة الجديدة. وطبعا اليوم في الفيديو راح نشوف شنو الانجازات اللي حققناها في اخر السنة والاحصائيات والاشياء اللي ما ادري كيف، لان احنا بيني وبينكم حطينا اهداف، والاهداف اللي حققناها تقريبا كم من هدف حطيناه، واهداف معينة حققناها، واهداف في القلب طعنة. المهم انا بنحرق، خلينا ندخل. واخ للاسف اول هدف ما تحقق، وصولنا 50,000 مشترك في هالسنة، ما وصلنا. آي قلبي. الشيء الثاني ومن احدى الاهداف ولله الحمد حققناها، خطنا السيارة مثل ما انتم شايفين، ف شيء 50-50، 50-50. فالهدف اللي راح يكون 50,000 تخطيطي، جلست بيني وبين نفسي اكتشفت شيء عدم اللي هو وصولنا حق 50 شيء واحد، وبإذن الله من الأهداف هالسنة ذي 50,000 بنوصل لها، وبتشوفون بعض التغيرات الملحوظة. هو شيء بسيط لو نفذناه وصلنا. وفي سنة 2021 كان عندنا هدف ومن الأهداف حققناها اللي هو تصدر نتائج البحث، بحيث احنا بنكتب شيء معين وبتشوفونا ان احنا متصدرين الى الان من ذيك السنة. بنكتب الحين وياكم بحر العقير، بسم الله الرحمن الرحيم. فبنشوف منو اول شخص وياكم. فبسم الله الرحمن الرحيم، وهذا اللي هو مقطعنا اول شخص. شايفين كيف؟ هذا الشيء المميز. نجي برضو نكتب اسم معين وبنشوف منو المتصدر. الحين بنكتب زراعة الورد، فنحاول لا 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 مثل ما انتم شايفين اول شخص طلعنا احنا 78,000 اللي هو مشاهدة. بنجي بنحط ممتاز على الفيديو، فاتمنى الكل اذا شاف ذي يحط هذيل كامل. ومثل ما شفتوا تصدرنا البحث في بعض اللي هو العناوين. لو اكتب لكم عناوين زيادة راح نطلع احنا متصدر البحث، لكن الحين تركيزنا كامل راح يكون ما راح نحط هدفين، 3 أهداف، 4 أهداف، هدف واحد، 50,000 مشترك السنة ذي راح نجيبه. وتذكروا كلامي نهاية السنة. والحين نجي مثل ما انتم شايفين هذه اللي هو المشاهدات اللي حصدتها القناة خلال السنوات الماضية، وهالسنة ذي 900,300. شوفوا هذا هو العدد. فبإذن الله ما راح خلاص هدفنا واحد اللي هو 50,000، بعدها بنحط تركيزنا كله على أكثر من هدف. فإلى هنا نكون وصلنا لنهاية المقطع، وانتظرونا مع المقاطع القادمة، تجهيزات جنونية، أشياء رتبت جدول، جلست بيني وبين نفسي حق السنة ذي 50 ترى بنجيبها. تذكروا كلامي نهاية السنة، خلاص راحت أيام اللعب وراحت القفلة، تركيزنا كله الحين بيكون على الشيء المفقود اللي كان هو الشيء الأساسي. رغم أن نجلس ساعات على المونتاج أتعب داخله، لكن في شيء المفقود ما سويته. المهم علي أنا الجاكيت ما عليكم من اللي هو الجلد يطلع أصوات مع الحركة، فانتظروا المقاطع الجاية. السلام عليكم. ومع القمر مثل ما انتم شايفين موجود قمرين، هذا والقمر اللي بالأعلى، ولا لا لا مثل ما انتم شايفين.